Hi guys، اليوم رح البس نفس رفيقتي ورح اطلع فيه اليوم كله، فتعالوا معي رح تلبسني اياه. فرح نلبسه هلا، رح اطلع فيه اليوم كله. Okay guys ادعوا لها شي مرة تشوفوها هيك لتوحى. ايه وقتها كثير رح افرح. Yeah، ولون خمري كمان، انا بحب هذا اللون كثير. ممكن تعطيني؟ تحمست كثير احس. حاضر. هلا نعمل تسوق، رح نطلع على السوق ورايحين لعند رفيقتنا، فرح البسه هذا كلياته. Okay لبست القمطة وهلا رح البس لانه طلع بدون قمطة مو ظابط. فطوم على ال guys. صحيح guys، فطوم رح تبلش فيديوهات على التيك توك، بس لسه ما عملنا لها حساب ولا كنت حملت لها tag هلا. هني انا رح اربط لك اياه. احس انه كثير حلو طلع. لا عن جد كثير حلو. بس يكون حاج حاج. ايه بس حاج، بس يكون حاج حاج. Oh my God اكثر منك ما شاء الله، عن جد ما شاء الله. شوفي ما شاء الله. ما شو لابق لك. حنطلع نعمل einkaufen. نصور عليه فيديوهات هلا اغاني ولا ما بيمشي الحال؟ لا اكيد ما بيمشي الحال. كثير حبيت حبيت. Okay تعالي ناخذ اراء اصدقائنا. Okay يارا وين انتي؟ وين هون؟ Wow wow wow. شفتي قديش لابق لك؟ ما شاء الله ما احلاه. توحى خلص والله؟ خذي القرار. كثير حلو ما شاء الله. ما هي حتى عامله اضافه خمري. استغفر الله العظيم، بس انه okay بس عن جد كثير حلو ما شاء الله، عن جد الله يهديك. عن جد شو لابق لها، تبارك الرحمن. عن جد كثير حلو. لابق لك الحجاب. خشلت.